السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هاد لا فيديو. كما راكم تشوفوا اليوم غادي ندير لكم ولا غادي نهضر معكم على ريغروبمون فاميليال. نتمنى ان شاء الله اللي ماشي مشترك في القناه ما ينساش يشترك في القناه باش هكا نفيدكم بمعلومات بلوس باش هكا نزيدوا نقووا ونوقفوا القناه بكم ان شاء الله. بلا ما نطول عليكم غادي نهضر اليوم على ريغروبمون فاميليال ولا التجمع العائلي ولا الناس اللي باغيين يديروا ريغروبمون في فرنسا. غادي نحكي لكم على الشروط اللي لازم تلزم في الريغروبمون ولا في التجمع العائلي، وغادي نحكي لكم تاني على تجربتي الخاصه مع الريغروبمون رغم انني مازال راني في طور التجربه. المهم بلا ما نبقى نطول عليكم راني جبت لهنايا لو دوسي كامل. شوف اكثر حاجه اللي لازم تبازوا عليها هي النظام والتنظيم، يعني كل حاجه تمدوها لهم لازم ديروا لها ان فوتوكوبي وتحتفظوا عليها عندكم، وميم طون تكتبوا دون ان فوي لي دات وكل دات بعثتوا فيها وكل دات بعثتوا لكم هكا باش تقدوا تكونوا منظمين نفوسكم. كي باغ اكزومبل تعيطوا لهم باش تريكلامو ولا باش تقصوا على دوسي تاعكم، على الاقل تكونوا كاتبين هذوك لي دات كي يسقسوكم تجاوبوهم تو سويت بيان سور، وتحافظوا على النيميرو دوسي تاعكم اللي يكون عندكم في لو دوسي بيان سور اللي يعطوه لكم. كما قلت لكم نروحوا ديريكتومون لو دوسي. واش كما الشروط قبل ما نبداو في الدوسي كاين واحد الشرط اللي هو مهم بزاف و تري امبورطون يطلبوه منكم قبل ما تدفعوا الدوسي. على الاقل الانسان يعني الزوج ولا الزوجه اللي يكون غادي يجيب الزوج تاعه اللي يكون في الغربه وغادي يجيب زوج من البلاد يكون على الاقل عنده هذيك ريزيدونس تاع 10 سنين، يعني تفوت على هذيك ريزيدونس تاع 10 سنين على الاقل 12 شهر بالنسبه للجزائريين و18 شهر بالنسبه للمغاربه. دونك نفهمكم بلوس كيفاش واحد مغربي شد ريزيدونس تاعو ولا الاقامه تاعو وبغى يروح يجيب الزوجه تاعو من البلاد، ما يقدش يجيبها حتى يكمل 18 شهر، يعني على الاقل تفوت مور هذيك لاكارت تاعو اللي شدها 18 شهر باش عاد يقدر يجيب الزوجه تاعو. جوست لي زالجيريان ولا الجزائريين فقط اللي دايرينهم 12 شهر يعني عام. بالنسبه للشروط اللي مدوموندينها كاين لو فورمولير هذا هي واحد الورقه نخرجوها باغ انترنت نعمروا فيها كاع المعلومات الشخصيه، يعني اي واحد عايش في فرنسا غادي يعرف يعمرها يخرجها يعمر فيها لو نون لو برينون رقم الهاتف يعني كاع لي زانفورماسيون تاع الزوج وتاع الزوجه يعمرهم فيها بلوس نيميرو تليفون. وهنا بغيت نوه لازم تعمروا فيها كلش بلا ما تخلوا حتى حاجه ناقصه، باسكو الا خليتو حاجه ناقصه غادي من بعد يعاودوا يردوا لكم ويقولوا لكم كملوا هذيك الحاجه وهنايا ديروا الروطار في الدوسي تاعكم هكا باش هكا على الاقل نفطن يعني نفطنكم ولا باش ما توقعوش في نفس الخطا اللي وقعت فيه انا. لخاطرش انا كي دفعت له دوسي تاعنا كي دفع الزوج تاعي له دوسي بلوتو قعد واحد 6 شهور قعد واحد 6 شهور هكا وعاودوا يرجعوا لنا على جال حاجه واحده كلش كومبلي، جوست نسينا النيميرو التليفون تاعي انا ما داروش في الفورمولير وعاودوا يرسلوا لنا وقالوا لنا خصكم نيميرو التليفون. وكان هذاك القيس المرضيتو وكان لا بوست مبلعه ما كانش لي لتر ريكوموندي شغل تعبنا بزاف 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 باش قدينا نرسلوا لهم. رسلنا لهم غير باغ ايميل وبعد ما كناش كونفيرمي بلي اسكو هذاك الايميل وصل عندهم نيشان ولا لا، عاودنا رسلنا نورمال ما ردوش علينا بلي فوالا راه وصل عندنا الفورمولير تاعكم، باسكو عاودنا خرجنا كاع فورمولير من الانترنت وعاودنا عمرنا كاع لي زانفورماسيون ورسلناهم نورمال ورسلناهم باغ ايميل. مع هذاك القيس كيما قلت لكم ما كانش كاين لا بوست كانت مبلعه مع المرض. اي با فوالا سمحوا لي راني نهضر ونعاود كاع هادشي غير باش هكا نقد نفيدكم، والله غير باش نقد نفيدكم حتى نتوما، باسكو ميم انا كنت بزاف نسقسي وبزاف بزاف وجوسكا ماتنو مازالني نقرا. ان شاء الله ما بقاش بزاف ما بقاش قد اللي فات كيما نقولوا حنايا، بصح شوالا ان شاء الله اللي فيها الخير ربي يجيبها. المهم قلت لكم الفورمولير تخرجوها من الانترنت تعمروا فيها كاع لي زانفورماسيون ولا كاع المعلومات تاعكم ياه. الحاجه الدوزيام هي الفوتوكوبي دو كارت سيجور، فوتوكوبي تاع لا كارت سيجور تاع الزوج ولا الزوجه اللي غادي تجيب الزوج تاعها ولا الزوجه تاعه اللي راه عايش في فرنسا. ليسونسيال فوتوكوبي دو كارت سيجور، بطاقه الاقامه صح فوالا، ونسخه من عقد الزواج
نسخة من عقد الزواج، يعني لاكت دو مارياج يكون مترجم. كيما حنا في الجزائر عندنا كي نروحوا للبلديه عندنا دو غيشي، عندنا غيشي تاع ليكستري نيسونس بالعربيه وان اوتر غيشي بالفرنسي، تما ما عندناش اشكال. بصح بالنسبه لاخواننا المغاربه ولا ان اوتر ناسيوناليتي ولا بلاد واحده اخرى، لازم الا ما كانش عندهم يخرجوه هكا ديريكتومون اوريجينال مترجم بالفرنسي يدوه يترجموه عند مترجم محلف. المهم تاني نسخة كاملة لعقد الازدياد، يعني ليكستري دو نيسونس تاع الزوج والزوجة لي دو. والحاجة اللي بغيت نوه ليها وبغيت نفكركم بها بزاف، لازم يكون ليكستري دو نيسونس تاعكم من تحت مكتوب فيه عقد الزواج تاعكم، يعني سواء الزوج يكون مكتوب لتحت عقد الزواج تاعو ولا حتى الزوجة، لانه الا ما كانش موجود غادي من بعد يعاودوا يسلوكم باش تعاودوا تجيبوه، وكما قلت لكم عادي توقعوا في الوطار. وليفغي د فامي غادي دوموندو ليفغي د فامي، هما اصلا غادي تلقاو ليفغي د فامي في لو دوسي، بصح هما ياكدوا عليه، هما غير كاتبينها هكا، بصح كي تروحوا تما يقولوا لكم باللي ماشي نيسيسير، على خاطرش هما ياكدوا عليه سورتو الناس اللي عندهم دي زونفون ولا اللي عندهم الاولاد. وسا ديبون دوسي كيفاش تبعتوه، كاين اللي بعتوه باغ كوريي، كل بلاصه على حساب البلاصه اللي يكونوا فيها، سا ديبون على حساب البلاصه. كاين شي بلايص اللي يقولهم بعثوا لنا لو دوسي باغ كوريي، وكاين البلايص اللي تدوه تحطوه ديريكتومون. والورقه التاليه للضريبه، الورقه الاخيره للضريبه ولا الورقه تاع كيما نقولوا حنا تاع لي زامبو، بلي هذا الانسان يخلص لي زامبو، دفعوا لهم الورقه التاليه بلي تخلصوا لي زامبو. والكونطرا دو ترافاي، كونطرا دو ترافاي بيان سور بلوس 12 فيش دو باي، يعني تعطوهم الكونطرا تاع الخدمه تاعكم، وتاني تدفعوا لهم 12 فيش دو باي حتى الشهر التالي. اونتر بارونتيز ولا بين قوسين، بالنسبه للناس اللي عندهم الصال، بالنسبه للصالير يعني ولا الشهريه تاع هذاك لو بيرسون اللي غادي يجيب الزوج تاعو ولا الزوجه تاعو، لازم الصالير تاعو ولا الشهريه تاعو تكون على الاقل 1204 اورو، يعني 1204 اورو. الانسان اللي متزوج وعنده ولد ان انفون يسحق 1204 اورو، واللي متزوج يعني عائله متكونه من 5، يعني اللي متزوج وعنده 3 انفون يكون عنده على الاقل 1307 اورو. بلا. وتاني لو كيتونس دو لويي، لو كيتونس دو لويي بالنسبه للناس اللي كارين عند البريفي، ولو كونطرا دو باي الناس اللي كارين عند الدوله. بالنسبه للتجربه تاعي الخاصه اللي غادي نحكي لكم عليها دروك، يعني باغ ديتاي وكيفاش كانوا يعيطوا لنا وكيفاش دفعنا الدوسي ولي دات وكلش. المهم حنا دفعنا لو دوسي تاعنا في نوفمبر 2019 و لا باردون رسلنا الدوسي تاعنا في اكتوبر 2019، وفي نوفمبر 2019 كان الزوج تاعي لهنايا بعثوا لنا ان كوريي للدار وقالوا لنا بلي فوالا راهو الدوسي تاعكم راه وصل وراهو عندنا. قعدنا ابري واحد 6 اشهر وعاودوا يرسلوا لنا وقالوا لنا بلي الدوسي تاعكم كومبري، يعني كومبلي، الدوسي تاعكم راهو كومبلي كامل مكمول ما خصو والو. هنا كانت الفرحه الاولى، فريمون فرحنا في هذاك لو طون، قلنا الحمد لله يا ربي اون فان كونت الدوسي تاعنا راهو وصل وراهو كامل ما خصو حتى بابي صافا. قعدنا من موراها قاعدين نقارعوا وقتاش يجوا عندنا للدار ولا وقتاش تكون لا فيزيت. ليسونسيال من بعدها اصلا هما كيبعثوا لك بلي دوسي كومبلي، يقول لك بلي دروك قارع حتى لا فيزيت تجي عندك للدار. من بعدها جات عندنا لا فيزيت للدار لو 20 اكتوبر 2020. يعني تخيلوا لازم يكون عندك صبر بلا حدود لازم يكون الصبر بلا حدود. شوفوا رسلونا بلي الدوسي تاعكم راهو كومبلي في لو موا جويي 2020 وجاو عندنا للدار في اكتوبر 2020. شحال من شهر يعود يعني 3 موا من بعد جاو عندنا للدار داروا لا فيزيت اكزاكت لو 20 اكتوبر. من بعد عاودوا قعدنا نقارعوا باش يعطونا لافي. من بعد قعدنا نقارعوا لافي تاع لا بريفكتور، باسكو كي تجي عندك للدار لا فام ولا لو بيرسون اللي يجي فيزيتي الدار
بلا ما ننسى لكم هذه اونتر بارونتيز ولا بين قوسين، نهار لا فيزيت تاع الدار لازم تحافظوا على لي فيش دو باي يكونوا ديجا عندكم في الدار، على خاطر كي غادي تجيو دير لا فيزيت ولا يجيو يدير لا فيزيت غادي دومونديكم لي فيش دو باي من لو طون تاع اللي حطيتو فيه لي فيش دو باي في لوفيس. ما الا كيما حنايا حطينا لو ديرني فيش دو باي في لو موا اكتوبر، غادي يدوموندوكم من لو موا نوفمبر حتى لو طون اللي جاو فيه للدار. تما لي فيش دو باي لازم توجور يكونوا في الدار واجدين، لو طون اللي يجوا فيه لازم تكونوا موجودين لي فيش دو باي تاعكم. باردون. اي ابخي ديجا هما اصلا كيقولك بلي انا جايين للدار يدوموندولك واحد لي بابي لازم توجدهم باش كي تجي تشوفهم، هي ما غاديش تديهم معاها بصح غادي تشوفهم. هذه من خلال تجربتنا حنا، شفتهم ومن بعد راحت قعدنا من وراها نقارعوا لا ريبونس ولا لا في فافورابل ولا ديفافورابل تاع لا بريفكتور. قعدنا نقارعوا حتى لو موا دو جانفي رسلونا لو 13 موا جانفي 2021 رسلونا باللي فوالا راهو الدوسي تاعكم راه في لا بريفكتور، دوك ما عليكم غير تقارعوا لا في فافورابل. وحنايا جوسكا ميتنون مازال ما وصلتناش لا في فافورابل. دونك قالوا لنا ماكسيموم 6 موا، رانا سي بون، رانا اليوم لو 22 سيتادير رانا في 5 موا يعني 5 شهور. ما نقدروش نريكلامو باسكو مازال ما ديباسيناش الديلي اللي هما حاطينه في القانون تاعهم ولا اللي قالوا لنا عليه هما. اسونسيال حنا نقول ربي يجيب الخير وان شاء الله نكون فتكم ولو بالقليل، واشاك فوا غادي اي قوانين جديده ولا حاجه جديده غادي نعطيها لكم. ليسونسيال راهو في المره اللي فاتت راهم خرجوا حاجه مليحه لينا حنا صحاب الجروبمون فاميليال، وقالوا باللي لازم نسهلوا لهم في كوادهم ولا في دوسي تاعهم الناس اللي عندهم ريزيدونس، ولقاو باللي راه كاين واحد التمييز بين الناس اللي عندهم ناسيوناليتي والناس اللي عندهم ريزيدونس. وحكمت يعني كانوا حاطين في الشرع جمعيات ومحامين، وربحت القضيه بانه غادي يسهلوا الامور للناس اللي عندهم ريزيدونس، من حقهم حتى هما باش يجيبوا العائلات تاعهم وزوجاتهم واولادهم، لانه هذه تدخل في حقوق الانسان، واي انسان محتاج الزوجه تاعو، اي انسان ما يقدش يعيش بعيد على العائله تاعو ولا ولادو كل هذه المده، يعني عام ولا عامين ولا ماشي عام، ما نقدر نقولوش عام، يعني كما انا عندي كلش ريغلو زعما عندنا كلش ريغلو وما كان حتى بروبليم سواء في الخدمه سواء في الدار سواء كلش الحمد لله يا ربي. مي جوسكا ميتنون رانا في عام و5 شهور مازال حتى حاجه ما بانت، سيتادير يعني عامين بزاف، سي ترو بزاف، سورتو الناس اللي عندهم درارياتو. حنا نقولوا ان شاء الله ربي يجيب الخير، وهما قالوا في هذاك القانون باللي غادي يسهلوا الامور وكلش وغادي يكون الخير. ولكن حنا لحد الان ولحد الساعه نستنى ان شاء الله يكون هذا الخير ولا هذه البشاره هي بشاره خير علينا. هذا ما كان، وان شاء الله ربي نتمنى وان شاء الله يزول علينا المرض ويتلم الاحباب ويتلم الشمل يا ربي امين، ويسهل الامور لكل انسان ويحلوا الحدود ونتلايموا كما كنا من قبل يا ربي امين. ان شاء الله نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم. ما تنساوش اللي ماشي مشترك يشترك في القناه ونكبروا ان شاء الله القناه بكم. ودونك ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، نبغيكم ونحبكم ونموت عليكم. بسلام عليكم، تشاو.